السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بصحه جيده ان شاء الله يا ربي. اليوم نهار جديد، فيديو جديد ان شاء الله. غادي نقدم معكم اليوم كيف ما كتشوفوا معايا انا غاسله لي زيبينار. ندور الكاميرا باش انكم تشوفوا. بالنسبه للبنات اللي كيخدموا في الديور، اللي كيخدموا مع المعرب، مع النصارى، مع خدمه ماشي عيب، اي حاجه اللي كيخدموا، المهم بصفه عامه البنات اللي كيديروا الكوزينه سواء في العمل ديالهم او في البيت ديالهم. كنقاد هاد التليفون كنخاف غيطيح لي، والله يا سيدي ربي. كيف ما كتشوفوا معايا البنات انا هنايا غاسله لي زيبينار، وعندي غادي ندير لكم غادي ندير بريوات بلي زيبينار، bleu feuille les épinards. Je prépare une mise-bouche avec les épinards. Je parle un petit peu français, un petit peu arabe. Je vais expliquer au français parce que je parle pas très bien français, mais c'est pas grave. Les épinards, j'ai fait laver, j'ai bien nettoyé, j'ai choisi que les grandes feuilles comme ça. Et j'ai chauffé l'eau. Je mets le chaude sur les feuilles de épinards. غادي ندير الماء السخون فوق الوراق ديال لي زيبينار وغادي نخليهم واحد جو فاليسي 30 سكوند. غادي نخليهم 30 مينوت 30 وي نو 30 سكوند. فوالا سي سا. ابري من بعد غادي نصفيهم هنايا. كنخليهم غير باش غير باش فاش كنكون كنبرم فيهم سي فاسيل بوغ مي لا فارس دون بوغ تورني بوغ غولي. كما كتشوفوا معايا انا هنا صفيتهم وكندير هاد الوريقات هكا باش كيتسقطروا ليا من الماء مزيان. درتهم هما الاولين باش كيتسقطروا لي من الماء، حيت مع الماء ما كيجيوش زوينين. غادي نخليهم على الجناب. J'ai enlevé le chaud et j'ai mis comme ça les feuilles pour qu'il est bien séché. كيف ما كتشوفوا معايا غادي نوجدوا لا فارس، غادي نوجد لا فارس اللي غادي نعمر بها هاد لي زيبينار، فاي دو زيبينار. جو بريباري لا فارس. غادي ندير الفرماج، غادي نعمر هاد الوريقات غير بالفرماج. غادي نبقى كندير الفرماج هكا الزلافه، نتمنى تكون كتبان الزلافه حتى غادي ندير الفرماج كتير. غادي ندير فيه تقريبا ما غنديرش باكيه كامله. C'est mieux tu mets le fromage Kiri, c'est meilleur que celui-là. Et ça aussi c'est meilleur, mais Kiri c'est un beau goût dedans. بحال هاد الفرماج كله درتو في هاد الزلافه كيف كتشوفوا معايا. الفرماج كله حليتو درتو في هاد الزلافه. تقريبا كديروا على حسب الفاي اللي عندكم، ça dépend les feuilles la farce pour tu mets le feuille dedans. غادي نحتاج فورشيت، غادي ندير معلقه ان بوتيت كويير ديال المعدنوس. غادي ندير لي بزار بوافر، un petit peu de poivre, un petit peu de sel, coriandre. وغادي بالنسبه للناس اللي كيبغيو moi j'ai mis un petit peu de l'ail, pas beaucoup, شويه تاع الثومه. Voilà, ça suffit. J'ai coupé le fromage gruyère, les petits morceaux. Fromage gruyère. Je veux bien écraser le fromage avec le persil et l'ail et le poivre. كتشوفوا معايا انا راني ميلونجيت مزيان الفرماج مع المعدنوس وشويه الثومه حكيتها بزار الملحه سيتو. جي بيان ميلونجي، دابا غادي نبدا كنعمر في هاد الوريقات. لي فاي سي ديجا
séché. Je mets comme ça pour qu'il bien séché. راه نشفو مزيان لما درت لهم الطريقه هذه. درت لهم الطريقه هذه ناشفين مزيان هكا. الا بانت ليا شي ورقه صغيره راه غندير ورقه على ورقه. Je vous prends un petit peu de fromage comme ça. Un morceau de fromage gruyère. Et je pliais le feuille. غادي نطويها. عرفتوا واش كتبان معكم ولا لا؟ بغيت تبان لكم كيفاش هكا كنطوي هاد الورقه. ما كنسدها ما والو، كتسد راسها براسها بريوه. ها هي. غادي ناخذ عاود ورقه هكا. غادي ندير شويه الفرماج كيف كتشوفوا معايا. غادي ندير مورسو دو غريير هكا، وغادي نبليي نطويهم بهاد الطريقه هذه. هادو يمكن لك ديريهم في الفران 5 دقائق، يكون الفران سخون ما تكملهاش كاع، ولا تصوطيهم في المقله بشويه ديال الزبده. صوطيهم في المقله بشويه الزبده. سي فاسيل اي سيتي ترو بون زوينين. Voilà, un petit peu de fromage, comme ça. Un petit morceau de fromage gruyère, comme ça. Et j'ai plié comme ça. Ça, c'est pour le mise-bouche. Pour la mise-bouche. La mise-bouche. غادي نكمل هكا ونرجع ملي نسالي هاد لي كونتيتي. جو فا كونتيني فيني لي كونتيتي ونرجع معكم. كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال البريوات اللي صوبنا بلي زيبيناغ والثومه مع الفرماج. الصراحه راه كيجيو زوينين، كنتمنى تجربوهم وما تنساوش الا عجبكم. هادو بالنسبه للميزبوش راه هكا كنقدموهم، كيتقدموا تياد. بالنسبه للبنات اللي خدامين في الكوزينه وكيقلبوا على غوصات فاسيل، راه كنبارطاجي معكم هاد لي غوصات اللي كندير نيت انا، راهم ساهلين ودغيا كيوجدوا. وبالنسبه لافارس يمكن لكم ديروا اي لافارس عندكم، مثلا ديروا ان فارس افيك لي فيوند هاشي، البولي، يمكن لكم ديروا الكفته، يمكن لكم ديروا الدجاج، يمكن لكم لافارس كتبقى على حسب ديالكم. انا درتهم بالفرماج يعني ساهلين وكيجيو زوينين. كنتمنى تدعموني باشتراك وابوني وجيم، وبسلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى سهله حتى هي ان شاء الله.